ده الطلب؟ ما خلاص يعني الطلب شيلوا قسموا على 4 على 5 هنا كده اديني ربع طلب يعني. يا حاج الربع لنا ما بنعرف لسان شغالين يا اخوي. ب 15. ربع صحن. لا ده ربع صحن بكم؟ 3 ونص. ها؟ طلب 15 جنيه. بالعيشة يا مال 4 ما عندك. يا حرق الله سهيلة يا حاجة. يا حاجة عليك الله. قبيلة نحن والله شفت اوريك حاجة. انا عاين لها كده عاين لها كده عاين لها كده. لا ما تعمل حركة دي 15 جنيه. يا حاج اديني ربع طلب. ما نعرف قلت لك ما نعرف. انت تسمع الكلام دي ولا ما؟ بسمع الكلام. قال ان هنا ما بنعرف نشيل حاجة ب 5 جنيه ب 6 جنيه الطلبات الصغار. يا اخي انا ما داير من لا ما هنا. عندنا. الطلب 15. يا اخي ربع. لا ما عندنا بالله ما قلت لك انت قلت تسمع الكلام ولا ما تسمع؟ طيب ما نعرف الشغلانيه دي. يا اخي بس القطعة اللي جاية دي كده. هذا النتيجة. ها؟ لا لا ما يعرف. هنا ما بنعرف الشغلانيه دي. العيش علي انا بشيل عيش من هنا هناك. النبي يا اخي ما ينفع معنا قلت لك. ب 3 جنيه ما عندنا نية. اقسمه. شفت البغالي المحرقات دين ان شاء الله. يا اخي انت تقول لنا شنو يا اخي؟ الكلام دي هنا ما بنعرف يا اخوي. اللحمة 15 جنيه، اذا نفهم عاد كل، لو ما تمشي بتمشي محل ثاني، ما عندنا لحمه ذات. ما دي لحمه يا ما حاج. نبي. لا لا يا في اخي طلب كامل ب 15 جنيه، اقل منه ما نبي. طيب الحتة اللي غادي كده. انت تفهم الكلام دي ولا ما تفهم؟ تفهم الكلام دي ولا ما تفهم؟ تفهم الكلام دي؟ والله بفهم يا ما اخي. تفهم والله. ما نعرف. الطلب ب ما 15. بنعرف قلت لك طلب 15 ينفع معاك وكل. النص ب 7 ونص. ما عندنا ما نعرف. ما عمرنا ما شغالين دي ذات الشغلانيه دي. يا اخي ما ان شاء ما الله شغالين هنا ما تحسين. بنعرف قلت لك. سبحان الله. طلبت من السفرية ما الفوق طلب 15 نص جنيه. طلب. ما نعرف. يا اخي ما كمان ربع طلب ان شاء ما الله عندنا حاجة. ربع ما عندنا. يا اخي بس شفت صيد الغادي ذاك. وما داري يا بي انت داري تشيل يا هو. إذا ده طلب واحد عندنا قال ينفع معاك نديك ب 15 ما ينفع خلاص. ده الطلب الواحد دي مش الطلب واحد. ما طلب واحد. أها. ما طلب واحد. طيب ما خلاص اقسمها. ما نعرف. ما نعرف. ولا ربع. طيب عيش ساي ما اقرب عندنا ما اتبل. عندنا ما عندنا قلت لك يا اله الا الله يا اله الا الله يا اله الا الله اكل حاجة بس. انا اشيل عيش اخدها في هنا ده تبقى فيها. اكل مجاني اكله بس. ايش اشيل معاه قطعه قطعتين كده هناك. ها؟ خلاص 3 4 انا ما داري اتخرج منه قال ما داري ابي ما داري ابي لك. خلاص اقول لك حاجة. ما عندنا حاجة يا اخوي من فضلك خلينا بس من فضلك خلينا. انا خليتك يا حاج. خليها بس. انا خليتك. ها خلاص. طيب ها كل سنة وانت طيب. كويس بارك الله فيك. ورمضان كريم. الله اكبر.